وكنا بنخزن المية وكنا بنشتري براميل عشان نجيب المية فيها، وكانت الدنيا صعبة قوي. في 2010 اعترفت الجمعية العامة للأمم المتحدة بحق كل إنسان في المياه والصرف الصحي، وبأهميتهم كعوامل أساسية لتمكين جميع حقوق الإنسان. وأكدت المادة 79 من الدستور المصري في 2014 على حق كل مواطن في غذاء صحي وكافي وماء نظيف. في اليو ان جنرال واليو ان هابيتات طبعا بنشتغل وبيبقى الفوكس وهدفنا الأساسي هو دعم الإنسان. وده مش بس عشان وجود مياه نظيفة في البيوت بيأثر على صحة الأسرة، ولكن عشان كمان غيابها بيمثل أعباء إضافية مادية بجانب الوقت والمجهود. كنا عشان بنعوز مية فكنا بنروح نملى من البحر اليوسفي جنب البلد. المية زمان كانت وحشة جدا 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 يعني. ما بتجيش أوقات اليوم كله، تيجي ساعة في اليوم. كانت اللي عنده مواتير هو اللي كانت بتوصل له المية، واللي ما عندوش مواتير ما كانش بتوصل عنده مية. لكن مش كل الناس قادرة إنها تركب مواتير. وعشان نمكن الدولة من الإدارة الفعالة لمواردها المادية والطبيعية، ومع ارتفاع تكلفة إنشاء محطات مياه تقليدية، جت فكرة مشروع وحدات الآبار الشاطئية لضفاف الأنهار. الآبار دي بتبدأ قريبة جدا جدا من النيل على مسافات محددة، وبنستخدم التربة في عملية ترشيح المياه. تمتاز هذه التكنولوجيا بقدرتها الفائقة على إزالة الملوثات. مميزاتها بقى إن أولا سريعة الإنشاء، قليلة التكلفة، بتخلصك من كل المعادن الثقيلة، بتخلص من العكارة. الحقيقة البرنامج بتاع اليو ان هابيتات برنامج الأمم المتحدة ساعدنا في إن احنا ننفذ الكلام ده في المنيا في العدوى. قدرنا إن احنا ننفذ 10 آبار بتخدم أكتر من 150 ألف مستفيد، بقى دلوقتي عندهم مية شرب مستدامة ونظيفة داخل بيوتهم. وده كان جزء من مشروع حياة للتنمية المحلية اللي تم إطلاقه في مارس 2013 في إطار خطط الدولة لتنمية قرى الصعيد بالتعاون مع وزارة التنمية المحلية وبالتعاون مع جهات تنموية دولية لمواجهة التحديات الاجتماعية والاقتصادية ب5 وحدات محلية بالمنيا والقرى التابعة ليها. مبسوطين جدا بالنتائج اللي وصلنا لها، ومبسوطين أكتر بالفيدباك من الناس. بعد المشروع ابتدينا نحس إن المية لا نظيفة في حق يعني صحيح. لكن دلوقتي الحمد لله إنها بتنزل طبيعية، والأغلبية دلوقتي بطل استعمال المواتير عشان المية زادت فحلوة، ولا بنخزن المية زي الأول ولا حاجة. اللي اتحقق على أرض محافظة المنيا عروس الصعيد قصة نجاح حقيقية، هدفنا إنها تكبر وتتكرر عشان نقدر نوفر مياه شرب نقية لكل المصريين.